انا اليوم اتحداك، اتحداك يا ايها المهرج بين قوسين فنان، اتحداك تجيب la facture انك انت اللي خلصتي ال clinique لهذا السيد، وانك درتي ليه شي ريال عطيتيه ليه. هذا السيد بغيتي تسول به، هذا السيد بديتي كتعيط les sponsors وقلتي غندير ديك الليلة اللي كدير ديال الرواد وتجمع بها الفلوس. واش انت السي المهرج ما عندكش فلوس باش تشري ليه appartement؟ واش انت ما عندكش باش تقدر تكري ليه؟ حنا قلنا لك بالحرف، وهكا قال لك السيد المدير، وانا راني عيطت لشحال من واحد من les agents immobiliers، كنا غنكريو ليه واحد ال garçonnière مفرشه. هكا كان قال لي السيد المدير بالحرف بالحرف بالحرف، قال لي قلبي ليا على شي garçonnière تكون سفليه ولا appartement وتكون وسط المعاريف وتكون قريبه لينا وتكون مفرشه وتكون نقية من ال clinique، نهزو لها السي الخلفي باش نبقاو نمشيو نطلعوا عليه ونشوفوا ليه فرمليه اللي تبقى تداويه كل نهار. هكا كان امر السيد المدير. نضتي انت من بعد ما خرج، ديتي مسكين لهذاك ال cabanon اللي كان شحال هو مسدود وطاح له السقف وولات حالته حاله وحيدا، وكتقول تدعي انك انت اللي خلصتي la facture. اتحداك. صافي، خلينا ما عندناش، هي الاخرى. الله يهديهم، الله يهديهم. نعم اخويا، هما خواتاتو اخويا، عائلته كلها كاينه هنا. حنا الراجل كيموت وهي كتنور عندنا الصداع. ترجع لي الروح، رجعت لي الروح، الحمد لله، شكري لله. وحنا غاديين بيه للسبيطار دابا، هو السيد غادي بيه للسبيطار. مات مسكين، مات وحيا دابا. الحمد لله، الحمد لله. صوري صوري. هما الخواتات ديالو راه هما تيهضروا عليه، راه تيهضروا لان هي هضرات على تا الناس اللي جاو شوهوا التصوير ديالو. لا لا، هادوك ما نسمحوش لهم، حنا ما نسامحوش لهم وغادي نديهم، ما غاديش نسمحوا لهم. الله يهدي، الله يهدي، الله يهدي. ردوا لينا خونا اللي كان بقيمته وقامته قداش، وردوه خارج بالحياة بالرتين وبالوسخ. عصبوه مسكين، زادوا مرضوه. وشوف مسكين فين عايش، مالو فين عايش، عايش احسن من الله يعطيهم المرض. خواتاتو دائما حاضرين معاه وعائلته ديما معاه وبنات اختو مقابلينه، فما ما نشوهوش الصورة ديال الفنان كبير قداش شنو هو. نهار ولديتو، الراجل اللي جا هزو دا ال clinique. الله يحلف على سعيد نصير. الله يبارك فيك. الله يطول لا عمره لا ويخلي واجب وليداته واجب هو اللي واجب يتكلف واجب بهم. هذا واجب ديالي انا، واجب كل فنان. ودابا اللي واقفين هما الفنانة السي الغزواني والسي حسن نفاع. اتحداك امام المغاربة انك تجيب facture انك انت اللي خلصتي للسي الخلفي clinique اكديتال جراده اللي تقريبا قرابة شهرين ونيف هو ناعس فيهم. كنبغيو نشكروا السيد المدير ديال مجموعة اكديتال اللي هو اللي في الاخير تكلف بالمصاريف ديال العلاج ديال السي محمد الخلفي. ما عطيتيش ولو درهم. بقات بحال الاب. اي نعم، اي نعم. امتى اش درتي لهذا السيد؟ شنو درتو ليه؟ عاد عرفتوا اليوم بانه مسكين راه هو بوحديته مليوح، ما عنده تغطيه صحيه، ما عنده لولا بعض الناس اللي كيمشيو عنده كل نهار. علاش هاد النفاق؟ علاش هاد الكذب على المغاربه؟ علاش كتكذب على المغاربه؟ علاش كتقول انا ولد الشعب؟ انت ولد الشعب، ولد الشعب ساكن في فيلا ب2 المليار. بالله عليكم، يقبلها اللي بغى يقبلها ولا ما يقبلهاش. واش كاين شي ولد الشعب كيسكن في فيلا ب2 المليار وباغي يجمع قيمة؟